بيوها. تعالوا لها، تعال. Run. تعالي. لا لا لا، كنسلت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اسحاق، رجعنا لكم مقطع جديد من The Crew Motorfest. زين، الحين نحن في ال car show. صح، دخلت سيارة car show. هنا عندي سيارة والله، بس شوف ايش دخلت. جاكور، خلينا اوريكم اياها اكثر. شوف، سويت له بس light خفيف، the collection طبعا، يعني collection يعني. زين، عندك الرنجات وزايدة قدام و sticker خفيف اللون، لكن اللون انا كاتبني مرة. زين، شوفوها بس مع بعض. في والله سيارات مثلا اسمه البنتلي، الاستون مارتن، هذيل كلهم فيه، بس ما اعرف كيف فتحت لها ودخلت هذيك، بس مزاج انا يعني. شوف، دخلت سيارات قبل، هذه كلاسيك، فقلت ادخل كلاسيك هذه المرة. داخل هايكم، افتح الباب، افتح الباب. شوف شوف، اجلس. هذه من داخل، حس معنى الكلاسيك هنا، الكلاسيك. الله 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 الله، الله. حبيب حبيب حبيب. زين، وبس يعني جايب 3 اصوات و واصل 291 ترتيب، يعني بينهن كلهن. سكر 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 يا سكر. خلينا نشوف بس الاول، من الاول عنده ماكلارن، nice والله، بس ما اعرف وش سالفة البطة اللي مخلينها هنا، ما ندري. الحين في تزويد يعني لك عليه، بس يجيبوا الاول ما اعرف كيف، يمكن ربعهم يصوتوا عليهم. 10 تصويت والله لو تجمع ربعك كلهم صوت على السيارة خلاص امورك طيبة. زين، نفس هذا يعني، شوف داخل نفس السيارة بس عنده 4 اصوات، يعني هذاك 11، هذا 4، هذاك مسوي بطة بس فوق، يعني ما والله العظيم. المهم، هدف الحلقة اليوم يعني وش بغى اسوي في الحلقة؟ هذه الحلقة الله يسلمكم ابغى العب المودات، واكثر mod اللي جذبني اللي هو Demolition Royale. والله فنان، اللي ما لعبه فات نص عمره. بس ندخل Steam اسمه سميث، راويكم هنا واصل الحين بلاتينيوم، ترتيب 4000. اقدر العب زيادة وازيد، لكن خلينا نشوف اذا خلاص حصل تصنيف بلاتينيوم فما احتاج يعني امشي اخذ السيارة في نهاية الحدث. okay، نروح على الحدث اللي اريد ادخلكم اياه. شوفوا شوفوا شوفوا، هو Demolition Royale، عجيب عجيب. ما اعرف اللي ما لعبه انصحه يلعبه، اللي عنده The Crew ما لعبه لازم يلعبه، والله متعة يعني متعة. لعبت به انا كم مرة ومتعة. من هنا تجمع فلوس، من هنا تحصل تزويد، تحدم هاد سيارتك، ومن اشياء يعني. صح انه okay يعني في اشياء ما تحصلهن، نفس ال hyper car وكذا، ما لازم، اذا بغيت تطلع برا والعب هناك. لكن هذا هنا ويش تحصل مال ال demolition، كل شيء demolition حتحصل هنا. هنا بيكون منطقة، هنا بس يكون في zone وكذا royale، فانت تختار سيارة بس وش فيها يعني. هنا اكشن وضرابة ودعم ووبشة. هذه سيارتي انا، عندي سيارة ثانية بلعب، وش العب؟ العب فيها هي. شوف هذيلا بس، احس هذا احسن شيء يعني، هذا والبيك اب انا عجبني. يكون اللي يموت out. عمك تعالنا ذاك مثلا، هذا ودع الملاعب كذا، بيكون كذا. اي عن سيارتي. انتظر يكمل العدد، ماشي باقي. يا ذا. اي الله هنا. سلم سلم مرة. okay دخلنا. انا بدخل بالسيارة. حلو حلو حلو. قتال على وشك البدء. خلينا نبدأ. okay انا ما بنزل معاهم لان بيصير اكشن واجد هناك. خلينا ننزل شوي بعيد. ايوه هذاك معاي اظني. حلو اظني بعد اللي الفريق اللي ياخذه معك انت تستلم شيء منه ولا ويش؟ wow wow هذا يلتني. سلامات حبيبي. يلا يلا طيره بس. طير ذاك. طير لعوزة شوية. ها نزل شيء. لا لا تعاونوا علي. لازم اصلح سيارتي. لازم اصلح سيارتي، ما معقولة من اول game اخسر. ما بخسر من اول game. هل كيف حاقدين ذيلا؟ 2000 years later. على بالك easy تحصلني، لكن دعمة واحدة باقت لي والله. لازم اصلح سيارتي بأي طريقة. متنا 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 متنا. Zone ما حصلت heal، ما حصلت شيء. من باقي من فريقنا؟ خلاص كلهم. ماشي heal، ماشي شيء. Let's go. هذا مال team ي انا. شوف بديت افهمها اكثر، انا بعد الفكرة ما فاهم منك انت. Okay اموري طيبة انا. Not bad يعني. حبيبي اعطيته لفة. Oh my God. تعالوا يا اخي خليني ادعم حد. شلت اثنين انا okay بس لازم ادعم حد زيادة. ما يطير عنا ذا. الفروي يطير عنا ابدا ما تقوي صوبه. انت تسمع صوته؟ روح اخذ دنيا. والله بيكنسلك في دقيقة يمكن. ايه لا دعمني انا. مو طيب المفروض نحن الاول. لا حرام ما دعمه. لا لا كنسلت؟ لا وقفت. ليش وقفت؟ دخلت داخل zone. خلاص سكر zone كامل. انا ليش وقفت له مواقف؟ اموري طيبة والله العظيم. سكر zone كامل ولا؟ دعمه. غبي قسم بالله غبي اللي معانا راح يوقف في ال zone. دعمه الله العظيم. تصنيف الثالث. قتلت 4 ولسه عاد في 4 أنا. هو أهم شي قاتل يعني، سويت شيء في ال game واجد. هذا again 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 again. هذه المرة بغير سيارة. والله كان ال game حالنا قسم بالله، لكن مشل ال game، مشل ال game. Okay بدينا. جو وين ننزل؟ ابى اسلم شيء من البداية، بنزل على شيء على طول. نزل يسار. والبوكس. اوك حبيبي. اوكا. بيوها. تعالوا لها. ودع واحد. هذا جاي له face to face. تعال. مات حبيبي مات. اللي بعده اللي بعده. تعال تعال لي. لا بشوف ذاك وين رايح. الألحقة ما راح إلى يا أخي. خلاص خلاص خلصت. Okay. Nice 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 nice. أقول لك قبل يلتوك تولدتهم ما تخليهم. مشكلة ال zone. ودع ودع الملاعب. ودع. واحد متصفد. يو والله ذاك حرام ما ضربه. سريعة سريعة دي. تعال يا حلو تعال. قتلته. قتلت ربيع ومو حاقد علي. شوفه يو حرام ما دعمته. تعال حبيبي تعال. لا لا تصد دعم نسحق. هوت. خلا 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 بحد بحد. والله شطفته. لا. بيذ. انا كنت بدعمه مرة واحدة. انا اصلح سيارتي. من يباني؟ تعالوا لي. قتل حبيبي قتل. انا ما في مزاح، انا قتل بس. Okay nice. هرب يا اذا هلا حبيب حبيب، قلت لكم افوز، قلت لكم افوز. Easy. قاتل حرام ما قاتل حد. لا ثمان اكثر واحد داعم من فريقي. والله قاتل واجدين، ما حسب لي اياهم ولا وش. 60,000. يعني اتمنى الايام عجبتكم، يعني شويه بدعنا شويه فيها سوينا شيء زين. لا تنسونا اهم شيء بال like والاشتراك. كان معكم اسحاق، سلام.